السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو يعني توب بليس بوتستراب 4 واللي هو في الدورة ديال مطور الويب. فخصني نزيدو بعدا واحد شوية ستيل، نكبرو هاد اللابلز، نزيدو لهم في الفونت سايز، وايضا فاش ندخلو يعني هنايا في الفوكس، يعني فاش نحط الكيرسور داخل الانبوت فيولي هاد الباك جراوند هذا ولا يولي فيه هاد البوردر اللي هو غاوي. فغادي بعدا نزيدو الفونت سايز ديال اللابل. فغنجي لهنا دائما في الكونتاكت غنقول لابل، فاللابل غادي نعطيوها الفونت سايز اللي هي نعطيوها 1.3 ار. في جينا رجعنا غادي نلقاو بان اللابل دابا كبر الفونت سايز. قلنا نزيدو لداك فورم، فهي عندها كلاس فورم كنترول انبوتس فورم هكذا كنترول. فغادي نعطيها البوردر. يا حقا نسيت، فاش ندخل يعني فاش نكليكي داخل الانبوت غادي نسيبليوها بالفوكس، هازد فوكس. يعني فاش نكليكي على الانبوت فعندي البوردر كالر غادي نعطيها واحد الكالر، يعني الكولور ديال البوردر نعطيوها نفس الكولور اللي عندنا، وغادي نعطيها بوكس شادو يعني ما يبقاش فيه هذاك الشادو اللي هو واحد الظل كيكون، غنعطيوها نون ما يبقاش البوكس شادو. وغنعطيوها بوردر ريديوس اللي هو داك الحواف غادي نعطيو لها 0، وغادي نعطيها ترانزيشن يعني فوق الوقت فاش يتبدل، يعني الوقت اللي ياخدو هاد التحول هذا فاش ندخلو حنا. قلنا فاش نكليكيو عليها غادي نقول كلشي يا داكشي اللي كاين غنعطيه في 0.3 سكندز، يعني 3 ثواني، ماشي 3 ثواني، يعني غير 0.3 ثانية. غنقول is in out. فهادو راه كلهم دي ستيل اللي شفناهم في السي اس اس. فإلا جيت دابا انا حطيت لاسوري هنا، فكيف كتشوف داك الترانزيشن هي اللي كتخليها كيف كتشوف غير بشويه كيدوز ستيل ديال الاخر، كيدوز ستيل سي اس اس غير بلاتي. فكيف كتشوف فاش كنحط هنايا الكيرسور فكيدوز غير بلاتي. فدابا شنو بقالي نزيد، شنو بقالنا نزيدو الفوتر اللي هو هاد الفوتر هذا. ولا بغيتي نتا تزيد شي حاجه زيدها، كمل من عندك وزيد. فدابا كلشي راه عندك نتا، غير كمل من عندك وزيد. فغادي نجي نسد هاد اللعيبه هادي، هاد السيكسيون غادي نسدوها باش نزيدو الفوتر ديالنا. بالنسبه للفوتر غادي نزيدو نفس الشيء اللي شفنا من قبل، نزيدو واحد ديف نعطيوها بادين توب بوتوم 5، وغادي نجي نزيد نعطيها ايدي، نسيت معطيتهاش ايدي اللي هو فوتر، وغادي نعطيه هنايا واحد الديف كلاس كونتينر. فهادشي هذا جبناه كونتينر. وغادي نجي نعمل سيدي غادي ندير واحد ديف رو، وداخل هاد الرو هذا غادي تكون عندي واحد الكول تيري ام دي تيري 6، وغادي تكون يعني في الأحجام الصغيرة غادي تكون 12. وهنايا غادي نزيدو واحد الاش 2، غادي نعطيه واحد المارجين بوتون اللي هو 3، غنعطيوه تكست كابيتالايز هكذا. فهاد الاش 2 هذا هو هذا اللي هنايا، هو هذا اورانج هذا. فغادي نبداو به هو الاول، فعندنا اورانج. من بعد غادي يكون من تحتو واحد البال اللي فيها كلاس ليد، نعطيوها واحد اللورام ديال 20. فإلا جينا دابا هبطنا لتحت فغنلقاو اورانج من تحتو التكست.
فاش نخور غادي نزيدو دابا غنزيدو ندوزو الكونتاكت انفو اللي هي هاد لابارتي هادي اللي فيها هاد لادريس و هاد التليفون و هادشي هي اللي غادي نزيدو. فعندي من تحت البي غنزيدو واحد ديف اللي غنعطيها اي تي اللي هي كونتاكت انفو. فغادي نسيبليو هادشي بالسي اس اس. غنزيدو واحد لادريس اللي هي تاغ ادريس. هاد تاغ ادريس معرفتش علاش مقطعتش ديف. نديرو هاد الديف هادي غادي نبدلوها بادريس هكدا ادريس. داخل هاد الادريس هادي غادي نعطيوها واحد الكلاس اللي هي ادريس. وغادي نجي نعمل سيدي هنا برا غادي نعطيوها سترونغ. هاد سترونغ هادي غادي يكون فيها هيد كوارترز نديرو دو بوان نتا هنا وهنايا. غادي تكون واحد الباراغراف صافي بقينا هنايا صافي. غادي نديرو واحد الباراغراف عطيوها شي كلاس باش يعطينا الباراغراف. ركب فينا الملح هذا بصح باراغراف ما عندها لا كلاس لا والو. هاد الباراغراف هادي غنديرو فيها العنوان ديالنا مثلا. فإلا عاودنا رجعنا لهنا غنلقاو هاد الزاد هنا هذا. من بعد نعمل سيدي من بعد الادريس فعندي عاود واحد الديف غنعطيها اي دي اللي هي فون وفاكس وإيميل. فهاد الإيدي هذا غريب وعجيب معرفتش كيفاش درت انا عطيت هاد الإيدي هذا. المهم وغادي نزيدو عاوتاني واحد البي اللي غتكون فيها الكلاس اللي هي ليد. وهاد الكلاس هادي اللي يكون فيها سترونغ اللي هي فون اللي هو التليفون. من بعد التليفون غيكون عندي سبان اللي غادي ندير فيها التليفون مثلا شي تليفون كيما كان 2 3 4 5 6 7 8 9. غنجي لهنا عاوتاني نزيد واحد البائر غير باش نحطو. نجي هنا ونزيد كاين فون كاين فاكس تا هو خليه نفس الشي. نزيدو واحد البائر عاوتاني. هاد البائر هادي غادي نزيدو فيها الايميل وهاد الايميل هذا غادي نعطيو اورانج email.com. فإلا جينا دابا نشوفو فغادي نلقاو بأنهم نزادو هنايا هادو هنا. بقالنا غير نزيدو داك الكوبي رايتس. فغادي نجي من هنا لتحت مور هاد الديف هادي وغادي نزيد واحد الديف غنعطيها الايدي فوتر كوبي رايتس. الفوتر كوبي رايت هادي غادي نزيد فيها واحد البي وغنعطيها الفونت ويت بولد. غادي نديرو كوبي هكذا باش نجيبو داك الاروباس هنايا 2019 مع alright reserved. فإلا عاودنا رجعنا لهنا غادي نلقاو هاد الزادات هنايا. وبقالنا دابا نزيدو هاد لابارتي هادي اللي غادي تكون هنايا عاوتاني اللي حتى هي عندها ايدي ديالها. نزيدوها من مور نزيدوها هنايا. نجيو نزيد ديف ونعطيها كول MT-4. هاد كول MT-4 غنعطيها كول 12 غنعطيها MX أوتو.
mx auto. وهاد mx auto هادي غنعطيوها نزيدو فيها واحد h2 اللي غادي نعطيها مارجين بوتم 3. وهاد المارجين بوتم 3 غنعطيو واحد التكست اللي هو capitalize غنعطيوها follow us. فإلا جينا درنا اكتواليزي فغنلقاو follow us تزادت هنايا. دابا غادي نزيدو الايكونز. باش نزيدو الايكونز غادي نزيدو واحد UL واحد الليست اللي غنعطيوها الكلاس اللي هي social icons. غادي نزيدو واحد LE غنعطيوها social icon وغنعطيوها كلاس اخرى اللي هي ايكون وايت. هادشي كلشي غنزيدو CSS. الايكون وايت هادي غندير فيها واحد الها غنعطيها كلاس اللي هي فيسبوك. هنا لو ليان غنخليوه مسدود. فإلا جينا درنا اكتواليزي فغنلقاو فيسبوك تزادت. فغادي نزيدو لي ليان اخرين. شحال عندنا اللي واقيلا شابحة. هنايا غنديرو تويتر. هنا اليوتيوب. وهنا نزيدو انستغرام هكذا. فدابا الايكونز ديالي هما تزادو. بقى لي غنزيد لهم ستيل CSS. غنشوفو دابا ستيل CSS اللي غادي نزيدو في الفوتر. فغادي نجي نرجع للCSS. فنرجع للCSS. فعندي هنايا ستيل ديال الكونتاكت. غادي نزيد فوتر. غنجي لهنا غادي نهبط لهنا غادي ندير فوتر ستايلز. فغنجي لهنا غنزيد واحد الايدي اللي هو راه الفوتر ديجا عطينا الايدي اللي هو الديف اللي عندها الايدي فوتر. جيتي لهنا غادي تلقى الديف ديجا عندها الايدي فوتر هنايا. فهو اللي كنسيبليو. وغادي نعطيه واحد الباك جراوند. هاد الباك جراوند غادي نعطيه جوج سي 3 50. فإلا جينا درنا اكتواليزي غنلقاو بأنه ولا بحال هكدا. غادي نعطيوه الكالر وايت يعني أبيض. وغادي نعطيوه بادين توب 30 بيكسل. وغادي نعطيوه بوردر توب. غنزيدو واحد البوردر في الطوب. هاد البوردر توب هذا غادي نعطيوله 50 بيكسل. فالمهم كنسى انا كنرجع نخدم بالبيكسل. الا بغيتي تخدم بالREM فدير غير جوج REM. وهنايا دير 5 بيكسل هي بحال اللي تقول 0.3 REM سوليد. ونعطيوه RGBA نديرو 0 يعني نعطيوه البلاك يعني البلاك كالر يعني الكولور اللي هو ابيض. ونعطيوه غير 0.1 ولا 0.1. فهو غادي يكون غير واحد هنايا غير مبينش كاع يكون غير لايتس. كتشوف دابا هو رجع كلشي بيض. بقالنا غير هاد الايكونز هادو خصهم يتقادو. من بعد غادي نسيبلي هادوك الايد اللي عطيتو فون تيري فاكس تيري ايميل. فممكن انك تبدل هاد الايد هذا. وغنسيب لي البا ديالو يعني الباراغراف. ونفس الشيء بالنسبه للشيء الاخر اللي زدت اللي هو فوتر كوبي رايت. فنفسو يكون عندهم نفس ستيل فوتر كوبي رايت. فرانا زدت انا هاد لي كلاس هادو هنايا. فهنايا هو فون فاكس ايميل وهنايا فوتر كوبي رايت. فغادي نسيبليو لي باراغراف اللي فيهم داك الباراغراف اللي فيهم فوتر كوبي رايت. وايضا كونتاكت انفو هادي. وغادي نشوفو لا كلاس اللي هي ادريس. فهادو كلهم غيكون عندهم نفس الستيل. فنديرو اللتر
حيت كلهم باراغراف لتر سبيسين يعني السباس ما بين الحروف. أو نعطيو 0.3 RM. درنا اكتواليزي دابا كيف كتشوف فكاين السباس ما بين الحروف عكس ما كان عليه من قبل. شنو خور بقالنا نعم سيدي. نشوفو دابا الايكونز. غنقول UL بوان اللي عندها الكلاس سوشيال ايكونز. هاد الكلاس هادي غادي نحيدو ليست ستايل باش ما يبقالناش داك الستيل الزرق اللي تما. ليست ستايل غادي نعطيوه نون باش ما يبقاش عندنا ستيل. فإلا رجعنا غادي نلقاو ستيل ما بقاش. غادي نعطيوه في لاخر في اليو ال وفي ال اي اللي عندها الكلاس سوشيال ايكون. هاد الكلاس هادي سوشيال ايكون غادي نعطيوهم ديسبلاي اللي هما كل ايكون. فغنقول ديسبلاي انلاين بلوك يعني غادي يجيو في سطر واحد. وعندي ديسبلاي انلاين بلوك وغنعطيهم المارجين يعني المارجين اللي غيكون لا في الطوب ولا في الليفت ولا في الرايت ولا في هادي غيكون واحد ار ام هي 16 بيكسل. فانت دابا كيف كتشوف تقدم. غادي نرجع عاوتاني نسيبلي لوليا. غنقول يو ال وغنمشي ل ال اي ولا نشوف اليو ال اللي عندها السوشيال تيري ايكونز وغادي نشوف ال اي ديالها. ومن بعد عاد نشوف ال اللي هو لوليا. وهداك لوليا غادي نعطيه الكالر اللي هو وايت يعني الكولور ابيض. وغنعطيه الفونت سايز اللي هي 1.8 ار ام. إلا جينا درنا اكتواليزي غنلقاوهم ولاو بهاد الطريقة هادي. فبقى لي غير نحيد هاد داك السطر اللي كيكون من تحت ونبدلهم الكولور ديالهم. فغادي نجي نعاود نهز حيت عييت بالكتابة ونعاود نهز نفس الكلاس وغنقول ا دو بوان هوفر يعني فاش نحط الكورسور فوقها فالكالر غيتبدل غيولي هاد الكالر هذا. إلا جينا دابا حطينا الكورسور فكيتبدل الكولور كيولي هاد الكولور هذا. أيضا نسيت هنا لوليان خصني ندير تكست ديكوريشن نو ما يبقاش داك التكست. فدابا مزيان. فكنظن بان هذا هو الاخر. التمبليز ديالنا هي هادي. الا عجبتك شي حاجه بغيتي تزيد شي حاجه خليها في لي كومونتير. بغيتي تزيد شي حاجه زيدها نتايا. فحاول انك ديفلوبي وتصاوب شي تمبليز ديالك نتا بنفس الطريقه. فحاول تزيد من عندك. فانا غادي نوقف هنا حيت عييت جو سوي فاتيغي. فغادي نوقف هنايا وغادي نتلاقاو يعني في الجزء القادم فين غادي نشوفو PHP. فغادي نبداو في PHP ومن بعد عاد غادي نشوفو بروجي واحد اللي غنجمعو فيه كلشي. غنجمعو فيه HTML CSS Bootstrap جافا سكريبت و PHP و MySQL. في الجزء القادم غنشوفو PHP ومن بعد يا اما نشوفو MySQL ولا نشوفو PDO ولا نشوفوهم بجوج. في الاخير عاد نديرو بروجي اللي غادي يجمع كلشي. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.